السلام عليكم خوتي وخواتاتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم بغيت نصاوب واحد الوصفه ديال البرد وقلت علاش ما نشاركهاش معكم. فايت لي صاوبتها لوليداتي مجرباها وانا غنعاود نصاوبها قلت علاش ما نشاركهاش مع المتتبعين ديالي، مع الحبابات ديالي العزاز، خصوصا في هذا البرد هذا. عرفتي دابا البرد راه بنادم تيضربو البرد تيمرض، ديك الكحبه اللي تتبقى واحده بحال هكا. هذه صحيه ومزيانه، المناعه تتقوي المناعه، في نفس الوقت راه تجي جديده، واخا فيها الثومه واخا فيها الدروه راه تجي زوينه، يعني بنادم يقدر يشربها. وانا فيت ليا شاركتها، فيت ليا جربتها وقلت علاش لا ما نشاركهاش معكم، لانها مجربه وعطات مفعول. عندي هنا الحليب السيترو، عندي هنا العسل الحر، ناخذ لي معلقه، وعندي نسيطرة الحليب، عندي هنا جوج ناطات، ناطه تلقاو عند هاد البقال، عند الحانوت. وعندي هنا راس ديال الثومه، راس واحد قسمته على جوج باش ما تجيناش مجهده. وعندي هنا الهولز غناخذ منها جوج حبات حتى هي. وعندي هنايا سكينجبير، ها واحد كيسو. هادي راه الدروه ديال الجمل، تنشدوها تنقطعوها طريفات صغيورين حتى يوليو رقاق، تنديروهم في كاسرونه ولا كاميله ولا كوكوط، وتنخليوها ندوبوها حتى تذوب كامله. ملي تذوب كامله تنصفيوها وتنحيدو من ديك الشحمه اللي بقات صغيره، تنحيدوها نلوحوها، وديك الشحمه اللي دابت تنشدوها نديروها في قريعه، تتولي على هذا الشكل هذا، تتجمد. ملي تتجمد تتولي على هذا الشكل هذا. هي هادي راها صحيه وزوينه، بحال كديرها مع البيض، دوبيها بوحدها وتاكليها مع الخبز، صحيه واعره. هي هادي غندير منها عويشقه صغيره. دابا غادي ندير كاس تاع الماء، كاس تاع الماء هو الاول. كاس تاع الماء غنديرو دابا في الكاسرونه، غادي نشعل عليه البوطه، نخليه حتى يغلى. وملي غادي يبدا يغلى غندير عليه الشحمه، هاد الدروه غنديرها عليه. دابا ملي غلى ليا الماء غادي ندير عليه الدروه اللي موجوده عندنا هنايا في الاقاليم الصحراويه، وراه تقدر تكون حتى في الداخل حتى هو راه تكون فيه. المهم غندير هاد الطريف هذا مع الماء حتى يذوب ويغلى مزيان، باش غنضيف عليه الحليب. ها هو ملي غلات ليا الشحمه مع الدروه مع الماء، دابا غنضيف عليها هادشي كامل وغنرجعها فوق البوط، نضيف عليها الحليب، غنضيف سكينجبير، غادي نضيف هاد الريوز ديال الثومه، دابا غندير ناطه حتى هي غنديرها هنا. كلشي غنديرو في الكاسرونه، كلشي نديرو في الفران، الا العسل ما غنديروش دابا، نخليوه للاخر حتى يغلى ليا الحليب. غادي ندير 3 ديال الناطه، 3 ديال الهوز، ناطه درتها جوج. نتمنى هاد الوصفه تجربوها، راه زوينه وصحيه، تقوي المناعه، صحيه. كلشي درتو دابا هنا. دابا غنديها فوق البوطه حتى يفاد ليا الحليب باش ندير العسل. ها هو ملي فاض دابا، ملي كان فوق البوطه بدا تيفيض، بقيت نحرك بحال هكا، خصك تبقاي تحركي بحال هكا باش داك الفانيد، هذيك ناطه وهوز باش يتحركوا معك بحال هكا، ملي يتحركوا يذوبوا. هانتوما ما بقاوش دابا كلشي داب صافي. دابا ملي كلشي داب غادي نحطو هكا على جنب. غادي ندير معلقه ديال العسل، معلقه كبيره ديال العسل الحر،
نديرها فيه وهو باقي سخون ونحركوه. راه ما تيجيش فيه شي بنه ديال الثومه ولا بنه ديال الدروه ولا هادي والو، تيجي رائع وتيجي بنين، يعني يشربوه الكبار والصغار لهذا البرد هذا، راه مزيان. نتمنى تجربوه. هذه وصفتنا اليوم، وصفه رائعه، نتمنى تجربوها. نال اعجابكم، سهله ودول هذا البرد هذا، تتقوي المناعه. هذه هي الوصفه ديالنا اليوم. تتشربي هذا الكويس وتمشي ترتاحي، تشربيه بالليل وتمشي ترتاحي. الصباح كاع داكشي اللي في صدرك تتلوحيه، في الصباح كاع داكشي اللي في صدرك تدي تلوحيه صافي، تولي بخير وعلى خير. نتمنى تجربوا هذه الوصفه. نتلاقاو ان شاء الله في وصفه جديده. السلام عليكم، ما تنساونيش باللايك والاشتراك. سلامه.